قولوا للي ينطر مذلتنا استريح. اي والله. احنا تاريخ انحفظ ناموسها. نعم. عشنا شمخ روس ونضاهت جبال. نشهد. تحلم جفوف الردايا نفوسها. اي والله. احنا هل هالشيخة ما جت اعتباط. لا. احنا هل هالشيخة ما جت اعتباط، ورثهن مسجلة بقاموسها. قال. احنا هل هالشيخة ما جت اعتباط، ورثهن مسجلة بقاموسها. اي والله. قولوا لشيوخ اللبس يا معودين. ايه. الشيخة ما تنقاس من ملبوسها. لا والله. والله ما تنقاس. لا لا برضه. قولوا لشيوخ اللبس يا معودين. ايه. الشيخة ما تنقاس من ملبوسها. الشيخة مهرة تريد خيال وخليل. نعم. الشيخة مهرة تريد خيال وخليل. نعم. ما تغير الياهو شد كبوسة. لا بالطبع لا. الشيخة مهرة تريد خيال وخليل. إيه؟ ما تغير الياهو شد كبوسها. ورث يورثها الفطن وابن الذهين. نعم. ورث يورثها الفطن وابن الذهين. ما تصير الياهو يلعب دوسها. تريد تجار الغوانم بالشداد. ما تريد التاجر وبفلوسها. لا والله. ما تريد التاجر وبفلوسها. والله وكفو.